الو. الو مرحبا، شلونك قلبي؟ هلا حبيبي، شلونك؟ يسلمك حبيبي، شو اخبارك انت؟ زين الحمد لله، انت شلونك؟ الله يسلمك، انت شلونك؟ الحمد لله والله، لا انت تمام. الله يخليك. كيف الاوضاع؟ ها؟ كيف الاوضاع عندك؟ يا اوضاع حدد. ها؟ يا اوضاع حدد. هاي الاوضاع اللي عندك، الاجواء الرومانسية، الاغاني عالقها. انت رومانسي مبين عليك. اي والله. مبين، ما حسيتك من صوتك ببحه. ببحه مال رومانسية، صح؟ ايه، وانت صوتك ببحه مال رومانسي، خبل. عجبني صوتك وقلت له خابره. بس اني يعني ما قلتها بهاي الطريقة المريبه مالتك مال رومانسي، لا انا قلتها طبيعي انه انت مبين عليك، بس طريقتك كلش غريبة. المهم طالب من عندك اغنية. يا اغنية امرني. ها، طالب من عندك اغنية. يا اغنية امرني. اخوي يريد من عندك اغنية، وهذا يريد يسولف وياك. يلا اخوان، اخوه مبين شوي لسانه اطول، فدير بالكم. الو حبيبي، الو قلبي، شلونك عمري، شو اخبارك؟ بعد قلبي، بعد بيتي حبيبي القلب، شو اخبارك؟ الله يساعدك حبيبي. الله يسلمك. والله شاهد التلفزيون يحذف من انا والوالدة، الوالدة صار يطلع لي من الصبح لسه، لح عليه، ادخل التردد مالتي، خليني اريد اشوف كيفك. فدوى القلب، فدوى القلب. سلم لي عليها هواية هواية، الله يحفظها ان شاء الله. الله يسلمك، الله يسلمك. يا يمي جاي سمعك ومن الصبح لسه، حتى التلفزيون ينحذف، اريد فيسبوك، اريد فيسبوك. فدوى القلب يا خاله، فدوى القلب، سلم لي عليها هواية. الله يسلمك، الله يسلمك. امرني يا اغنية تريد؟ كيفك سيوفه حبيبي؟ يلا هاي اغنية لك، الاغنية الجاية اهداء لك. حبيبي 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 القلب، تحياتي لك يا عمري، تحياتي لك. لو قلت ما حبيتك.